انتي الطفل لسه بادئ ياكل، فانا عايزه اقول لك ان دي اهم حاجات لازم تعمليها عشان يتعلم ياكل صحي منذ البدايه. اول حاجه، الطفل ما يعرفش يعني ايه الاكل ده طعمه ماسخ والاكل ده طعمه حلو، فما تفكريش ان انا لازم كل وجبه احضرها له من بدايه ان انا بدخله وجبات لازم احط فيها جزر، اصل الجزر بيخلي الاكل طعمه حلو. عادي جدا على فكره، لو اديتي له كوسه مسلوقه هيحبها برضه، فما تعوديش لسانه دايما ان الاكل لازم يكون مسكر. تاني حاجه، اول ما يبدا يشرب ميه لازم تعوديه على شرب الميه كويس جدا وعلى طول وباستمرار، لان طول ما جسمه مترطب طول ما عقله هيبقى في نمو سليم. تالت حاجة، مش أول ما يكمل سنة تقولي خلاص ينفع ياكل كل الأكل ويلا ينفع ياخد عسل، فدخل بقى عسل في كل الوجبات وخليه يشرب من العصاير، ويا سلام لو يجرب شيبسيهات وصودا، ويقعد بقى الولد يتعلم عالم جديد من الأكل الممنوع تماما. ساعتها ما تجيش تشتكي إن ابني ما عندوش شراهة للأكل أو ما بيحبش ياكل كويس. لازم تفضلي مكملة في الأكل الصحي، خضار كتير، نشويات معقدة، بطاطس، بطاطا، الأكل المفيد، البروتينات المفيدة، وابعدي تماما على عالم السوبر ماركت وعالم الحلويات والسكريات والعصائر. ولما تيجي تعملي له اي عصير في البيت اعمليه بشكل طبيعي جدا، يا تعصري الفاكهه عادي يا اما تعصريها وتحطي معاها لبن، لكن ما تحطيش سكر وبلاش تحطي عسل كتير. لو نص معلقه عسل في اليوم ده كفايه جدا وما تحطيش تاني في يومه. واخيرا هتشربيه لبن، هتاكليه زبادي، اديهم له كده، مش لازم تحليهم له بعسل، مش لازم تحطي له عليهم رشه سكر، اصل هو ما بيحبش الحاجه مش مسكره، هو ما يعرفش، انت اللي علمتيه او شايفك وانت بتعملي كده. فتعلمي انك تظبطي اكلك وتوريه نماذج صحيحه للاكل الصحي وتعرفيه الاكل صح زي ما ربنا خلقه. ما تعمليش اضافات وما تحطيش ملح كتير وما تحطيش سكر ولا عسل، وانت هتلاقي ابنك بياكل كويس، شهيته مظبوطه، نموه سليم، مش هايبر اكتف، مش ما بيسمعش الكلام ومش عارفه تسيطري عليه، لان بدايه الطفل الصحي هو الاكل الصحي. وبكده تكوني عرفتي ازاي تحافظي على صحه ابنك وتخليه دايما عنده شراهه للاكل.